نعم، نعود اليكم في البلاطو. انتصار الفريق الوطني وتاهل مستحق للدور الربع نهائي من نهائيات كاس امم افريقيا. معنا وليد. وليد، مبروك، تاهل مهم مستحق المجموعة اليوم في ظل الظروف اللي رافقت المباراه، الاصابة ديال عز الدين اوناحي، كانوا بعض les déchets. كيفاش تعاملتوا مع هذه المباراة اللي ما كانت سهلة امام تنزانيا؟ ما باش ما نكذبوش، la première mi-temps ما كانش المستوى ديالنا، c'était pas digne de اللي بغينا، surtout pour un huitième de finale. هكا يمكن la blessure ديال عزيز البارح كانت قاصحة على ال groupe كامله، ضيعنا un de nos meilleurs joueurs. بالحق voilà، مزيان ندوزو بهذا الماتش دابا. عارفين حنا ما اي ماتش ماشي سهل في les éliminatoires. اللي كنا باغي هي ندوزو، اللي مهم هي ندوزو. On va retenir la deuxième mi-temps اللي كانت في مستوى، on a eu beaucoup d'occasions، beaucoup de situations. La deuxième mi-temps كترجع في المستوى ديالنا. La première mi-temps دابا خصنا نساوها ونهزو ديك l'expérience ديال la première mi-temps باش ما نعاودوهاش في quart de finale ان شاء الله. شنو وقع لعز الدين البارح؟ المغاربة كاملين كيسولوا، وليد. وعز الدين في l'entraînement، une blessure au mollet، une blessure musculaire اللي عنده 6 سيمانات، مشات له الكاس افريقيا. صراحة قاصحه، واخا حنا ربحنا اليوم كتبقى فينا، parce que عز الدين c'est un joueur important، اما في ال groupe اما في ال terrain. وملي شفنا شحال كيبكي، مشات له ال Coupe d'Afrique، كان كيحلم عليها. علاش؟ Donc ما كانتش سهله، و voilà، peut-être هذه ماشي une bonne raison، mais voilà، اللي مهم هي قلنا غنجيبوا la qualification على عز الدين. بغينا نديوها دابا ماشي غير على المغاربة وكل شيء، حتى على عز الدين كيستاهل. غنتقاتلوا عليه وعلى الفرقة وعلى المغاربه. بحال اللي مهم هي les qualifications، ديما في les huitièmes de finale كنا كنتعدوا. اللي مهم هي اليوم هي دوزنا. تبارك الله عليك وليد. شكراً. Félicitations. شكراً.